Bonjour tout le monde، واش راكم؟ إن شاء الله لا فيديو تاع اليوم تلقاكم كامل بخير، واش راكم مع رمضان؟ قولوا لي كيفاش راكم مع الطياب، لي جورني كيفاش راكم تجوزوهم؟ أنا ما نكذبش عليكم اليوم خلاص ما عرفتش واش نطيب، مام مون ماري قال لي مانيش حاب حاجة تقيلة ولا، دونك واش قلت؟ درت واحد لي كيش c'est des quiches très faciles et tout, donc ما درت والو ني جواز ني rien du tout aujourd'hui درت des quiches une salade والشربة، الشربة كانت عندي ديجا دونك قليت شوية بصل درتلو معاه شوية viande hachée الملح درت شوية توم aussi ودرت لو poivre blanc دونك هذا ما كان واش درت في لاكيش عادي دونك درت ميني كيش ما درتش وحدة كومبليت دونك الواحد واش يدير فيها كان اللي يحبها بالبولي كان اللي يحبها اوسي لي ليغوم اي تو دونك زدت لها كيما راكم تشوفوا هنايا دبل كريم زدت شويه زيتون هذا ما كان فريمون هاد لي كيش كوا يجوا بزاف بنان يجوا خفاف خفاف لداخل ما نحكي لكمش دونك كل واحد واش يحب يدير دابيتوت ندير دو بولي ندير اوسي دي كاروت ندير دونك هنا شوفوا راني نزيد دو فروماج غابي و اوسي ندير دو فروماج فوندون كيما تحبوا بورسيون ولا هذا انا كان عندي هادو تاع لي بواط وانا باش نعقد هذيك لافارس تاعي نزيد لها كيما كنت تشوفي غروند كويير تاع لا فارين فريمون يجو هايلين انا هذه هي لا ميثود تاعي اللي نستعملها في لي كيش تاوعي الوغ ما نديرش لافارس وحدها بعد نخدم لها داك لو تروك اي تو نو انا نخلط كلش كيف كيف ونعمر لي كيش تاعي دونك هنا هاي ليك لاباط بريزي هاد الخطره درتهم بلا بات بريزي ما درتش لاباط فويتي دونك شوفوا هادو لي مول تاعي تاع لي كيش اللي بعثهم لختي ما جاوني بزاف كبار على لومبورت بياس دونك جيت اوبليجي نستعمل هادي غرفيه تاع الشربو دونك شوفوا ندير لها هكذا ندخلها بيان في لا مايزينا هكا باش تقطع لي مليح هادوك الدويرات ديالي ما تلصقليش في لاباط دونك شوفوا وندير جابوا لي هكاك درت واحد 8 دونك هاد لاباط خرجت لي 8 ليكيش هكا كيكونوا انديفيدوال سي ميو دونك كل واحد ياكل لاكيش تاعو ايتو دونك فوالا نخدمهم هكذا غير بسياسه معاهم ومن بعد باغ لا سويت نحكم لي مول تاعي تاع لي كيش فريمون هايلين هاد لي مول ما يلصقوش ايتو و سون تري براتيك يعني فريمون ما لصقوليش فيهم ايتو فريمون عجبوني هايلين مانيفيك دونك شوفوا اون بريس هكا بيان في لي كوتي باش تلصق لنا مليح وتعطينا هذاك لو شكل تاعها يجي شباب ايتو دونك فوالا شوفوا بعد ما كملت كامل هادوك لي كيش تاعي عمرتهم ايتو دونك ندير لهم لا فارس الوغ لا فارس نعمروها هكذا بيان من الفوق انا دابيتوت نزيد نديرلها هكا شويه دبل كريم من الفوق ايتو دونك قلت خليه معليش باش ما يجوش بزاف ثقال دونك درت ديريكتومون زدت هكا لا فارس ومن الفوق بيان سور عمرتهم درت لهم دو فروماج هكذا باش يجو من الفوق يدو هذيك لا كولور دوري شابه ايتو دونك شوفوا عمرت كامل لي كيش تاوعي فريمون انا جادور لي كيش سورتو كي يكونوا هكذا لاباط تاعهم بنينه ولا فارسوسي تو وخفاف وهكذا الواحد يشونج ان بتي بو ماشي غير بوراك انا اليوم ما طيبتش بوراك دونك شوفوا فوالا بعد ما كملت كامل لافارس تاعي درت لهم دو فروماج ونديرهم يطيبوا في الفور دونك هنا جي ديسيدي ندير اليوم اون سالاد تاع لافوكا اون سالاد دافوكا دونك شوفوا فوالا كانت عندي شويه برك هذاك واش قعد لي تاع لي كونكومبر دونك درتهم قلت بوركوا با قعد لي واحد ميم با واحد 4 حبه دونك قطعتهم هكا شوفوا ان بوتي دي وزدرت معاهم دي زونيون هكا نقطعهم رقيق رقيق اني بارطاجيت ديجا معاكم هاد لا سالاد دونك تجي خفيفه اي تو هكذا باش نقدروا ناكلوها ميم الا ما كليناهاش في الفطور تقعد لنا للسحور دونك فوالا شوفوا قطعت كامل البصل تاعي اون دي ومن بعد باغ لا سويت راني نلقط ما نخلي والو الو نحكم لافوكا تاعي نقطعها نفتحها هكذايا اون دو ومن بعد نديرلها لداخل هكا كيما كنتو تشوفوا نقطعها اون كاري اوسي لا ميم شوز و باغ لا سويت نحيها ريسامون ما عنديش شويه بزاف ماشي ريسامون باسكو كوم عندي بزاف ما خرجتش شريت واحد هكذا ان تروك لي سبيسيال افوكا يقطع لافوكا بصح كي رحت باش نجبدو نروحو نتوما القهوه ما لقيتوش ما عرفتش وين حطيتو
على قُلت هيا laisse tomber نكمّل بالموت ومن بعد ندير له نهار ونحوس عليه. دونك فوالا شوفوا قطعت كامل لافوكا تاعي هاكا en petit carré ولا en petit dé ولا، زدت درت لا صالاد، كانت عندي لا صالاد فيها دي كاروت هاكا مخلطين ايتو مقطعين اون لاميل ايتو، دونك خلطتهم كيف كيف، درت لاباس تاعي في لاسيات لا سالاد تاعي، ومن بعدا من الفوق بيان سور درت لها هادوك لي سادير لي زافوكا هاديك القشره تاعهم، باش من بعد باغ لا سويت نعمرهم. دونك هنا شوفوا زدت دي زوليف نوار، قطعتهم كيف كيف هاكا ان بوتيت روندال ايتو، ومن بعد اوسي نزيد لهم دي زوليف فيرت. نتوما ديروا واش حبيتو، تقدروا ديروا فيها واش تحبوا يعني هاد لا سالاد. نقطعهم كيف كيف هاكا اون رونديل، درت لا طوماط كانت عندي غير هادي لا طوماط سوريز، دونك زدت درتها هي كنت تشوفوا قطعتهم هاكا كامل ان بوتيت كاري، سادير باش تجي كلش صغير صغير باش تجي سهله في الماكله. ومن بعد باغ لا سويت نزيدهم هما تاني لهاديك لا سالاد. وزدت هنايا اون بواط دو طون، درت طون على لويل نو بلوتو او، وزدت اوسي شويه ملح شويه فلفل كحل، ودرت اوسي شويه الثوم المرحي هكذا باش تعطينا يعني بنه. وزدت هنا اوسي شويه معدنوس، كنت تعرفوا باللي الثوم بنين بزاف مع الثوم. دونك شوفوا البنات انا ندير توجور هكا بوتيت بوتاي، ندير فيها زيت الزيتون، ندير داخل فيها ندير الراند، ندير زعتره، ندير اوسي شويه هذاك الحار اون غران، ندير اوسي مام فلفل كحل اوسي هكاك حبات ماشي مرحي، ونخليها هكا توجور فوق لا طابل ونديرها باغ لا سويت في لي سالاد تاعنا. فريمون تجي واحد الزيت شحال تجي بنينه، سيوها البنات وكان بزاف اللي يعرفوها، كان اللي يزيدوا لها مام الحار هكاك الحار هذاك الاحمر الصغيور. دونك شوف البنات هنا بعد ما كملت لا سالاد تاعي خلطتها بيان ايتو، دونك عمرت هذوك سادير القشرات هذوك تاع لافوكا. فوالا هاد لا سالاد تجي بنينه خفيفه ايتو، دونك نبدلو شويه بوغ شانجي هكا باش الواحد ما يكراش توجور لي ميم بلا ايتو. انا نقولكم لا فيريتي خلاص بداو يروحوا لي زيدي. انا بديت نقول واش نطيب سورتو مع ماما ولا يقول لي ما طيبيناش ان بلا، دير لنا غير هكا اون سالاد وان تروك ولا ان تروك هكا دي غرياد ولا حاجه. دونك قلت له اوكي يا با بروبليم. دونك اليوم ديسيديت قلت لكم ندير دي كيش اون سالاد. دونك شوفوا فوالا نسيت باش نديرو شويه فيلي دو لويل دوليف هكا من الفوق باش تجي بنينه هذيك لا سالاد، ونحطوها فوالا. هنا هاي ليك لا طابل تاعي اني نسربيه هنا خلاص. الحق الوقت بقى واقيل يا ربي واحد 3 مينوت على الاذان، الوغ سربيت الشربه تاعي شوفوا سخونه الله الله. وهاي ليك لا طابل تاعي قلت لكم ماشي حاجه كبيره، ما درت فريمون والو، كان عندي شويه حميس كنت موجداتو. دونك شوفوا هاملك لي كيش تاعي بعد ما طابو اي لا سالاد تاعنا والخبز والليموناد ايتو، ونقولوا الحمد لله. الواحد يقول الحمد لله على النعمه تاع ربي. دونك فوالا هاي ليك لا طابل تاعي. هنا درت اون فرويتي، درت فيها كامل واش كانوا عندي دي فروي، درت كان عندي دو ريزان بنان قاروس، كانت عندي وحده مونغو ايتو، دونك خلطتهم زدت لهم دي فوي دو مونت، تجي واحد لو فرويتي هايله فريمون. بعد بار لا سويت ناكلو هادوك لي فروي في الليل. دونك هاوليك حمل الحلو تاعي، كل يوم راني نجبد نسخن شويه، كل يوم نجبد نسخن شويه تضحكوا عليا. دونك فوالا البنات هذه لا فيديو تاع اليوم، ماشي حاجه كبيره، تقاسمت معكم واش كلينا، تقاسمت معكم لي روتين تاعي اللي جوزتهم. دونك ان شاء الله تعجبكم، ما تنسونيش افيك دي جام دي كومونتير، ونقول لكم تهلاو في روحكم. باي.